السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي الطلبة والطالبات السنة الأولى في الجامعة. بيانفوني شينو. نتمنى تكونوا بخير. نكملوا لا سيري ديكزيرسيس ديالنا. وصلنا ليكزيرسيس نيميرو 2 في لا سيري نيميرو 2. دونك هذا هو ليكزيرسيس نيميرو 2 في لا تيت دي. شوف معايا كيف ما قلت لكم الحصة اللي الفايتة أو الفيديو اللي فات أن عندنا تيت دي فيه 50 باج تقريبا 49 باج في لا ميكانيك دي بوان. دونك هاد التيت خصنا نخدموه حتى البلاصه فين وقفتو كاملين. دونك الكل راه ما تيكملوش الاساتذه بزاف، على اي تيوصلوا تقريبا للستابيليتي. دونك الا وصلتوا للستابيليتي دونك ودرنا فيه التمارين راه مزيان. على اي راه يكفي انه يعطيك شونجمون دو ريفيرونسيال، وممكن انه يطيح لك النقطه، ممكن انه يطلع لك النقطه. داكوغ. دونك راه غير شونجمون دو ريفيرونسيال راه كافي في ليكزام. يقول لك حدد الفيكتور دو فيتاس الفيكتور داكسيليراسيون باغ لا ميثود ديريكت. يقول لك يلا حددها دابا بالشونجمون. تما تتلقى انه كتحتاج شويه الوقت. دونك هاد ليكزيرسيس ما غاديش نديرو على قبل لا كيسيون نيميرو 1. كون كان غير لا كيسيون نيميرو 1 اللي كاين في هاد ليكزيرسيس 2، حنا في لا ميكانيك دو بوان ليكزيرسيس نيميرو 2 في لا سيري نيميرو 2. الفيديوهات او التمارين في لا سيري نيميرو 1 راه حطيتهم في يوتيوب وغادي نلوحهم في فيسبوك، لان الناس ما عندهمش كونيكسيون. الناس خدامين بنجمه 6. دونك اون كومونس. قلت لكم ان هاد ليكزيرسيس كون كان فيه غير هاد السؤال ما غنديروش، لان حدد الفيتاس حدد لاكسيليراسيون الموديل ديالهم راه ديجا شناه. دونك مونطري هاد البارتي هاديه مونطري كو لا طونجونت à la trajectoire du poids matériel M forme un angle constant avec l'axe OZ. قال لك بين لي انه هذيك لا فيكتور طونجونت على تراجيكتوار، هذيك المتجهه اللي هي مماسه للمنحنى ديال الحركه، اللي هي مماسه المنحى ديال الحركه ديال النقطه ام، مماسه ليها هذيك الفيكتور اللي مماسه ليها، كدير واحد الزاويه كتشكل لنا واحد الزاويه مع او زد اللي هي كونستانت ما كتغيرش. يعني بصيغه اخرى بين ان الزاويه اللي كاينه ما بين لا فيكتور طونجونت على تراجيكتوار او لاكس او زد، لونغ اللي ما بيناتهم كتساوي واحد الكونستانت. لاحظ معايا، شوف معايا تي الزمن يتغير، وبالتالي 1 2 3 4 دونك الزمن هنا يتغير. دونك الى لقيت انا الزاويه متعلقه بهذا الزمن هذا غادي نقول زكا لونغل راه ماشي كونستانت، ولكن هنا قال لك مونطر كو. دونك المشكل راه ماشي فاش نبين واش الزاويه كونستانت ولا ماشي كونستانت، لانه راه ممكن نحدد الزاويه ونيتيليزون اش، يا اما برودوي سكالار يا اما برودوي فيكتوريال، ما كاين شي حاجه اخرى. يا اما في هذه الحاله يا اما برودوي سكالار يا اما برودوي فيكتوريال. دونك حنايا الاصعب راه هو انك تعرف شكون هي هاد الفيكتور اللي هي طونجونت على تراجيكتوار. راه ماشي صعيب عليا انني نحدد الزاويه اللي ما بيناتهم تكون كتساوي واحد العدد، تكون كونستانت. الاصعب هو شكون هي هاد الفيكتور اللي هي طونجونت لا تراجيكتوار ديال ام. لا تراجيكتوار هو المسار، طونجونت هو مماس. طونجونت على تراجيكتوار دو بوان ماتيريال ام يعني مماسه طونجونت على تراجيكتوار دو بوان ماتيريال ام، مماسه. راكم فهمتوني شنو بغيت نقول لكم؟ نترجم لكم سميتو. دونك مونطري كو لا طونجونت واحد لا فيكتور طونجونت على تراجيكتوار ديال ام يعني مماسه للمسار ديال النقطه ام فورم ان انغل. دونك هذا هو لا كيسيون نيميرو 2. دابا حنا راه كان بامكاني انني ما نديرش هذا السؤال الاول، ولكن غادي انا مضطر لانني غادي نخدم به هنايا. دونك خصني ضروري نجاوب على هذه الاسئله اللي هو لا فيتاس. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا شنو حنا بغينا نديروا في هذا شنو هو المشكل اللي عندنا حنا. المشكل الرئيسي في هذا ليكزارسيس هو خصني نبين ان الزاويه كونستانت. هادشي اللي خصني نبين، يعني الزاويه ما خصنيش نلقى فيها ريحه الفاريابل تي. صافي هادشي اللي بغيت ندير. اول حاجه غادي نجبد لا فيتاس ونجبد لاكسيليراسيون ونجبد الموديل ديالهم. دونك هذا هو الكيسيون نيميرو 1 غادي نزرب فيه، نحاول نسربي فيه واحد شويه. دونك شوف هما شنو عاطيني او ام لو فيكتور بوزيسيون، ها هي او ام
هذه فيكتور بوزيسيون. شو علاش شو كيفاش كاتبينها اكس ايغريك زد؟ حتى حنا غادي نحددوا لي كومبوزون ديال لا فيكتور دو فيتاس حتى حنا بحال هكذا. دونك لا فيتاس اون سي كو داكشي راكم عارفين. دونك في دو ام est égal d de OM sur dt, c'est-à-dire que la vecteur de vitesse de point matériel M est égale à la dérivée de vecteur position. Ah. Donc, غادي نجي هنا غادي ندير x، غادير la dérivée de x. اشنو هو la dérivée de vecteur position؟ La dérivée de vecteur position, ce n'est que la dérivée de ses composantes de x et de y de z. Donc, au domaine de physique, كنديرو point y point z point. Donc x point كندير لا ديريفي لهذا التعبير. دونك 4 كتخرج من لا ديريفي تي او كاري هي 2 تي. 2 فوا 4 سي 8. 8 فوا تي. بالنسبه لهذه لا ديريفي ديالها هي 4 موان لا ديريفي ديال هذه 4 على 3 غادي تخرج مضروبه في تي على بيسونس 3. لا ديريفي ديالها هي 3 تي على بيسونس 2. 3 مع 3 غادي تمشي. علاش غادي نحصل؟ غادي نحصل على 4 تي او كاري. زد بوان هاد التعبير لا ديريفي ديال 3 تي هو 3. لا ديريفي ديال 3 غادي تخرج من لا ديريفي غتبقى ليا تي على بيسونس 3. دونك لا ديريفي ديالها هي 3 تي على بيسونس 2. 3 فوا 3 شحال؟ 3 في 3 هي 9. دونك غادي تعطيني 9 تي او كاري. 3 تي بليس هنا ما كايناش 3. هنا ما كايناش 3. دونك هنا ما كايناش 3. دونك 3 تي بليس تي على بيسونس 3 لا ديريفي ديالها هي شحال؟ هي 3 تي او كاري. او كاري. Donc, voilà les composantes de vecteur de vitesse. Les composantes de vecteur vitesse x point, y point, z point. وهذا هو التعبير ديالها. غادي نجي غادي نكتبهم الفوق. دونك غادي نحيد هذا الاكزرسيس 2 وغادي نجي في بلاصتها ندير في. دونك في دو ام اشنو هي؟ نكتبها بالكحل x بوان y بوان و z بوان. x بوان 8 تي 4 ناقص 4 تي او كاري و 3 زائد 3 تي او كاري. دابا حددت. دابا اش غادي ندير؟ نحدد الموديل لانه تما سولني على ديتيرميني لا فيتاس ديتيرميني لاكسيليراسيون ديتيرميني لو موديل دو فيتاس ديتيرميني لو موديل دو لاكسيليراسيون. Avant de déterminer le modèle d'accélération de vitesse, il faut déterminer l'expression de vitesse et d'accélération. Donc, هذا هو la vitesse. نحدد الموديل ديالو. Donc, الموديل ديال V est égal à x point les coordonnées ديال au carré x point au carré plus y point au carré plus z point au carré اللي كتساوي x point ها هي نديرها او كاري دقه واحده 8 في 8 64 تي او كاري بلس هادي نحاول نديرها بحال هكا باش تبان لي ديك المتطابقه الهامه او كاري بلس 3 تي او كاري الكل او كاري. دونك 64 تي او كاري بلس 4 في 4 16
ناقص 4 في 4 16 في 2 هي 32. 4 في 4 16 في 2 هي 32 تي او كاري زائد 4 في 4 16 تي او كاري هي تي على بيسونس 4 بليس 3 في 3 9 بليس 3 في 3 9 9 في 3 باتي 2 في 3 6 6 في 3 18 تي او كاري زائد 3 في 3 9 تي او كاري دونك تي على بيسونس 4. دونك نحاول نجيب كالكولاتريس. اوه يا ناري فين كاينه. نرجعو دابا. فوالا نكملو. او كاري 64 زائد 18 64 زائد 18 ناقص 32 50. دونك 50 تي او كاري بليس 16 19 كالكولاتريس على مالنا حنايا 16 و 9 25 25 اش 25 والو زائد اللي فيهم او كاري هادي وهادي 16 و 9 نيت 16 و 9 16 و 9 دونك 25 تي على بيسونس 4 25 50 دونك نقدر نعمل بال 25 عامل 2 تي او كاري بلس 1 بلس تي على بيسونس 4 والجذر ديال 25 راه هو 5 عامل دونك 2 هادي تي او كاري زائد 2 تي بلس 1 تي على بيسونس 4 نقدر نكتبها بحال هكا تي على بيسونس 2 او كاري هادي دابا او كاري دونك غادي تكون هي هادي تي او كاري هادي او كاري دونك غادي تكون هي تي او كاري بلس 2 فوا تي فوا 1 بلس 1 au carré. Donc, t au carré fois 2, c'est t à la puissance 4, plus 2, t au carré plus 1, il y a 2t au carré, fois 1, il y a 2t au carré, و 1 au carré il y a 1. Donc, هذا هو التعبير. ودونك غادي يمشي الاو كاري مع الغاسين. غادي نحصل على شحال؟ على 5 t au carré plus 1. Donc le module ديال في هو 5 t au carré plus 1. Voilà. L'accélération. L'accélération ou le module de l'accélération.
كاين اللي غادي يقول لك هنا الفيتاس شوف شحال خرج ليا، دونك لاكسيليراسيون غادي تاخذ السبوره كامله. لا، هادشي راه تيحاول انه يتختصر فيه ليكسبرسيون ملي تنمشيو لاكسيليراسيون، ماشي تيكبر. ماشي بحال في لي تيرم ديال لي فيكتور تيكون العكس. في لا ديريفي تيكون العكس، لا ديريفي تيصغار. دونك اكس دو بوين، دونك هنايا بغينا لاكسيليراسيون، دونك خصنا نديرو لا ديريفي. لاكسيليراسيون دو ام هو لا ديريفي ديال في دو ام سور دي تي، تا هي لاكسيليراسيون دو ام هي ماذا؟ هي اكس دو بوين ايكغيك دو بوين زد دو بوين. دونك ها هي دو بوين، تعطيني هنا 8، هنا غادي تعطيني 0 4 غادي تخرج، دونك ناقص 4 غادي تخرج. التي او كاري هي 2 تي، دونك 4 في 2 هي شحال؟ هي 8، دونك ناقص 8 تي. بالنسبة لهادي 3 0 3 غادي تخرج 2 تي او كاري، دونك فوا 2 تي، دونك غادي تكون 3 في 2 هي 6، دونك 6 تي. نعاود عاوتاني 8 لا ديريفي 8 تي هي 8، 4 مشات للزيرو ناقص 4 تي او كاري، 4 في 2 8 ناقص 8 تي، وهادي ها 0 3 في 2 6 تي. فوالا فين غنكتبها عاوتاني؟ نجيبها حدا هادي، دونك نجيب لاكسيليراسيون هنا. دونك هذا هو لاكسيليراسيون. فين غنكتبها؟ نجيبها لهنايا. لو فيكتور بوزيسيون ما غنحتاجوش، صافي غادي نمسح الفيكتور بوزيسيون. دابا ها لاكسيليراسيون. لاكسيليراسيون دو ام هو اكس دو بوين ايغريك دو بوين زد دو بوين. هنا غتكون 8، هنا غتكون ناقص 8 تي، هنا غادي تكون 6 تي. فوالا الموديل ديالها، الموديل ديال لاكسيليراسيون هو الغاسين ديال لي كوردوني ديالها اكس دو بوين او كاري بلس ايغريك دو بوين او كاري بلس زد دو بوين او كاري. فوالا اكس دوب هادي 8 في 8 64 زائد الناقص مع الاو كاري مشات 8 في 8 64 تي او كاري بلس 6 في 6 36 تي. فوالا دونك 64 بلس 36 هي 90، دونك 100 تي او كاري. زقا اجي هنا نجي هي 100، دونك 100 تي او كاري. ربعة وستين 100 تي او كاري. دونك صحيحة. دونك هذا هو التعبير. غادي نجيبوه لهنا، نجيبوه لهنا، غادي يولي الموديل ديال لاكسيليراسيون كيساوي 64 زائد 100 تي او كاري. فوالا دونك دابا الأهم هو السؤال الثاني.
السؤال الثاني هو اللي فيه، اللي ماشي فيه غير معلومه واحده نعطيها لك صافي غادي نكملوا بالشكل العادي عاوتاني. دونك اللي وصل لو روبير كورفيلين غادي يوصل انه لقينا ان لا فيتيس لو فيكتور دو فيتيس دو بوين ام بارابور ا ان ريفيرونسيال ار est égal à le موديل ديالها suivant واحد الفيكتور unitaire tangentiel à la trajectoire اللي هي ام بريم. فاش تحركات ديك ام من ام لام بريم، دونك هذيك المسافه ام بريم ديك لا طونجونت ديالها سميناها طو، ديك الفيكتور اللي طونجونت ليها سميناها طو. وصلنا ان لا فيتاس لقيناها غاديه هي مع طو، دونك حتى لا فيتاس طونجونسيال، دونك حتى لا فيتاس راه طونجونت. دونك هذيك لا فيكتور اللي هي طونجونت على تراجيكتوار فراه هي لا فيتاس. دونك لا فيتاس سي لا فيكتور اللي هي ماذا؟ اللي هي طونجونت على تراجيكتوار. دونك خاصني لونغل اللي ما بين هذيك لا فيتاس، باش نعرف خصني لي كوردوني ديالها هما لونغل ما بين هذيك لا فيتاس او لاكس او زد، خصني لي كوردوني ديال زد، خصني نعرف زد في الاكس شحال كيساوي، في الايغريك شحال كيساوي، في الزد شحال كيساوي. داكوغ، غادي نسميه واحد الاسم. Donc le vecteur qui est tangent à la trajectoire, le vecteur tangente à la trajectoire, le vecteur tangent à la trajectoire de M et quoi? Et le vecteur de vitesse de M. Il y a le vecteur de vitesse. Donc, خاصني نحاول باش نجبد الزاويه اللي ما بيناتهم، خاصني بعدا البرودوي سكالير، ما نحددش البرودوي فيكتوريال. اصلا ما غاديش نحتاجوا البرودوي فيكتوريال، غادي نحتاجوا فيه الوقت، في حين ان البرودوي سكالير هو الكوردوني في الكوردوني الى غير ذلك. دونك لونغل اللي غادي تكون ما بين الفيكتور او اش و او زد، لي كوردوني دو او زد، les coordonnées de OZ نوطي مثلا ب اللي هما اش دابا او زد لاكس او زد شحال كيساوي في الاكس؟ زيرو. شحال تيساوي في الايغريك؟ زيرو. دونك في الاكس والايغريك تيساوي الزيرو، وفي الزد تيساوي الموديل ديال لو فيكتور انيتير اي، لان حنا ملي تنغيروا بالموديل، لان خدينا بعين الاعتبار الموديل ديال الفيكتور انيتير اللي هو واحد. دونك غادي نبدا التدريجات ديال الفيكتور انيتير اللي هي اصلا فيكتور ديال ديريكسيون، هي اللي كتوجه ليا او زد. دونك واحد. فوالا، دونك خصني ندير البرودوي سكالير اولا باش نجبد الزاويه. البرودوي سكالير ما بين هاد بي، ما بين هاد الفيكتور بي ياك، او لو فيكتور دو فيتيس، هادشي اللي بغينا نديرو دابا. دونك خاصني البرودوي سكالير ما بين بي وما بين في دو ام، خصني نعرف شحال كيساويو. دونك بي لي كوردوني ديالها 0 0 1 سكالير، الفيكتور دو فيتيس هي 8 تي 4 ناقص 4 تي او كاري و 3 زائد 3 تي او كاري. فوالا، هادشي شنو كيساوي؟ 8 كامله. دابا ضربنا تماره دابا على 8، نلقاو 8 تي، نبداو نديرو لا ديريفي 8 تي باش في الاخر ملي نجي نضربها في الزيرو وتمشي. انت كتعدل في الاخر غادي تضربها في الزيرو غادي يمشي. هذا هو الرياضيات. 8 0 هذا كامل غادي يمشي للزيرو، ديريفي في الاخر ضربو في زيرو يمشي للزيرو. وهذا ها هو 3 بلس 3 تي او كاري نضرب في واحد. تقول لي ما درناش ديك نديرو هنا هذاك راه برودوي فيكتوريال. دونك لاحظ معايا هنا 8 تي 4 ناقص 4 تي 3 بلس 3 تي او كاري
دونك الكوردوني في الكوردوني يعني الاكس في الاكس، الايكغيك في الايكغيك، الزد في الزد. دونك عطانا هذا التعبير. دونك نمسح دابا الفوق الفوق، نمسح الفوق، نخلي هاد البارتي هادي، نجي نكتبها هنا. دونك البرودوي سكالير ما بين في و بي هي 3 بلس 3 تي او كاري. بطبيعة الحال غادي باش نبينها بلا راه كاينه سميتو، غادي ندير هنا واحد الفيكتور كا، صافي، واحد الفيكتور كا تمايا. ولكن برودوي سكالير غادي يعطيك تمايا عدد، ما غاديش يعطيك فيكتور. دونك برودوي سكالير تعطيك عدد، عفوا. دونك فوالا. دابا يلا غادي نمشي. اون سي كو لو برودوي سكالير اون ولا اون سي كو، تتعجبني اون سي كو بي في كتساوي الموديل ديال بي في الموديل ديال في في الكوس الزاويه اللي ما بيناتهم اللي هي قالوا لي سميها انت تيتا. دونك الكوس ديال تيتا هي اش؟ هي الموديل ديال بي. شحال الموديل ديال بي؟ هو واحد. الموديل ديال بي هو واحد. دونك واحد مضروب في الموديل ديال في. فين هو الموديل ديال في؟ ها هو 5 تي او كاري بلس 1. فوالا واضح. مضروب في البرودوي سكالير ما بين بي و في اللي هي 3 زائد 3 تي او كاري. دونك الكوس ديال تيتا كيساوي، هنا راه باقي عندي الفاريابل، الا عملت ب3 الفوق 3 غنحصل على 1 زائد تي او كاري على 5 تي او كاري بلس 1. دونك هنا نقدر نسامبليفي 1 سو 1 بلس تي او كاري بلس 1 راه بحال بحال. دونك غادي نحصل على شحال؟ 5 على 3، 5 على 3 على 5، 3 على 5. دونك الا بغيت الزاويه اللي بغيت كتساوي لارك كوسينوس ارك كوسينوس ديال 3 على 5. دونك شحال كتساوي لارك كوسينوس؟ لارك كوسينوس ديال 3 على 5. فوالا. دوغري 53. دونك الزاويه غادي تكون، نديرو الزاويه بالدوغري اللي غادي تكون هي 53 درجه فاصله 13، 53 درجه فاصله 13، 53 درجه فاصله 13 دوغري. دونك لاحظ معايا هنا الزاويه 53.13، الا درتيها هنا مثلا بالراديان غادي تخرج لك 0.92. دونك حنا درنا هكا غير باش تبان لنا انها راه عدد. على اين الكوس ديال الزاويه كيساوي 3 على 5، دونك الزاويه كتساوي واحد العدد، دونك كونستانت. غير المهم ما يكونش متعلق بالزمن، لان الزمن يتغير وبالتالي فالزاويه ستتغير بدلاله الزمان. تغير الزمن ماذا يفرض على مدى. شوف، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا، وننتقلوا ان شاء الله ليكزارسيس نيميرو 2 باش ما نضيعوش الوقت. دونك راكم فهمتوني شنو بغيت نقصد. السلام عليكم ورحمه الله.